فقط ومنتجاتها. حقيقة حياتنا المعاصرة والفوضى الصحية التي نعيشها في هذا اليوم تعج بالتلوث على جميع المستويات وعلى جميع الأصعدة، وكذلك مليئة بالملوثات البيئية، بعضها ما نراه بالعين والبعض الآخر لا نراه إلا بالمعرفة وأعمال العقل. تصوروا أن التلوث موجود بالهواء وبالمياه وبالغذاء وبالتربة وبالبيئة، لم يعد خافيا على أحد. أصبحت كل البرامج الآن التلفزيونية، برامج الصباح، برامج الإذاعة تتكلم عن مشاكل كبيرة يعاني منها المجتمع، وهناك كما تعرفون برامج على المستوى الدولي ترعاها منظمات دولية لعلاج هذه المشكلة والتلوث البيئي اللي تعيشها البشرية. إذا نحن أمام مشكلة عصرية نعاني منها يعني على كل سكان كوكب الأرض. نعتقد أن في DXN حياة صحية وحمية كما نرى، فنعتقد أن هي جزء من الحل. نرى أن هي رفيق للصحة والحياة. أكيد راح تقول لي ما هي DXN؟ DXN تأسست شركة ماليزية، تأسست عام 1993. أصل الكلمة باللغة الماليزية دايسون، وهي تعني الثقة. حقيقة هي شركة مالية تدفع عمولاتها للأعضاء شهريا بدون أي تأخير منذ 25 سنة. في هذه السنة عام 2018 شهر 5 سيكون احتفال كبير وكبير جدا يحضر أغلب المسؤولين، راح يكون في كوالالمبور. أيضا تمتلك إدارة، مجلس إدارة وجمعية عمومية، عندها استثمارات خارج MRM، يعني خارج التسويق المتعدد المستويات في السياحة والتنمية العقارية والطاقة المتجددة. أيضا هذه لمحة عن بعض فروع الشركة. حقيقة كما ترون هي أغلب القارات في العالم متواجدة فيها DXN، يعني لاحظوا الفلبين، الهند، أمريكا، كندا، استراليا، كولومبيا، المكسيك، هونغ كونغ، هنغاريا، سريلانكا، جنوب أفريقيا، تايلاند، منغوليا. بالنسبة للدول العربية مثل ما تلاحظون الإمارات، السعودية، عمان، البحرين، الكويت، قطر، الأردن، العراق، السودان، إثيوبيا، كينيا، إندونيسيا، ماليزيا، بنغلاديش، أغلب الدول متوفرة فيها. ما هي رسالة هذه الشركة؟ حقيقة الشركة كما تنص في كتيبها التعريف اللي تقدمه للأعضاء، أن هي تقدم تهدف، أو من خلال رسالتها تهدف إلى تحسين صحة الناس في جميع أنحاء العالم من خلال يعني التوصية باستخدام منتجاتها وبرامجها التوعوية في ذلك. وأعدت في مختلف مراكزها حول العالم قاعات لشرح فوائد هذه المنتجات وأهميتها، والآن سنعرج على شيء منها. طبعا بالتأكيد بما أنها هي شركة تجارية تطمح لأن تجني ثروة شرعية لها وللمشاركين لها في نظامها التسويقي. نظام DXN حقيقة مصمم للنجاح، وأقول مصمم للنجاح بمعنى لا يوجد خاسر فيه. ممكن في ناس يحققون طموحاتهم ويبدون يحققون ثروة من خلال نظام DXN، وفي ناس يحققون الاكتفاء الذاتي، وفي ناس يحققون دخل إضافي، وفي ناس يحققون استهلاك حكيم من خلال استخدام هذه المنتجات. طبعا هي تحظى بدعم ورعاية من الحكومة الماليزية، وهذا يعني كما ترون صورة الدكتور مهاتير اللي هي موجودة
في الأعلى على يمين المشاهد. هذه الصورة حقيقة وهو يلبس كاب واللوجو الخاص بالشركة، ومع الدكتور ليم مؤسس الشركة. وهذا أيضا صورة أحد ملوك ماليزيا، ملك ولاية قدح، يقلد الداتو ليم يوسوجين. الدكتور ليم يوسوجين يقلده وسام الداتو، وهو يعني لقب أو وسام يمنح للنبلاء في ماليزيا واللي يقدمون خدمات كبيرة لماليزيا. أيضا هذه الصورة اللي بها أحد الوزراء، وكان في حينها وزير الزراعة يفتتح برنامج العضوية الكبيرة في أحد مكاتب DXN في دبي، والآن طبعا هو نائب رئيس الوزراء. وهذا أيضا أحد المسؤولين يوقع في افتتاح أحد المعارض الخاصة في DXN. إذا DXN حقيقة حسب سجلها التاريخي الحافل والاعترافات الدولية الحاصلة عليها من عدة دول، تمتلك شهادات عالمية مثل شهادة TGA والGMB وشهادة الآيزو 14001 وشهادة الآيزو 9002، وشهادات كثيرة مثل أيضا الآيزو 17025. فهي شهادات عالمية حقيقة. ما يميز الشركة هي استمراريتها في السوق العالمي ونموها السريع. أيضا تمتلك الشركة رؤية واضحة، بحيث يعني أعطت هذه الرؤية لكل أعضاء المشاركين في DXN، أنه من خلال العمل معها تقول لك أنا سأعطيك حرية صحية وحرية مالية وحرية زمان ومكان. يعني طبعا اللي مارس هذا العمل يعني استشعر هذا الشيء من خلال استخدام المنتجات اللي هي حقيقة بعضها من الأشياء اللي نستهلكها يوميا في حياتنا اليومية. راح أخذ منتجات مضمونة الجدوى الصحية، وراح أحصل على الصحة من خلال تناول منتجات بعيدة عن التلوث وقريبة إلى الأشياء الأورجانيك الطبيعية الصحية. كذلك مسألة الحرية المالية، لأن نظام DXN يوفر لي دخل أي مكان كنت بالعالم. ممكن ترسل إلى الشركة وترسل رقم حسابك وتوصلك عمولاتك في أي مكان كنت. أيضا تعطيني حرية الزمان والمكان، باعتبار نظام DXN هو نظام عالمي وفيك تشتغل من أي دولة بالعالم وتنقل عضويتك من أي دولة إلى أي دولة أخرى وتصنع أعضاء وشركاء لك في هذا العمل في أي مكان في العالم. حقيقة أيضا تمتلك منتجات رائعة وقوية. من صفات منتجاتها أنها عالمية، كل العالم الآن يتحدث فيها، مؤتمرات في الولايات المتحدة الأمريكية. المنتجات الآن تصنع يعني مثيلاتها في ألمانيا، في بريطانيا، في استراليا، في الصين، في اليابان، في أغلب دول العالم، حتى في الهند. أيضا من الجميل أيضا أن هذه المنتجات اللي هي حقيقة منتجات عالمية، DXN حاولت أن تأخذ هذه المنتجات البيور الأصلية وتضعها في منتجات استهلاكية مما نستخدمها في حياتنا اليومية، ما يخص النظافة والصحة العامة، في أشياء مشروبات صحية مثل الكوفي، القهوة والشاي، المشروبات الساخنة أو المشروبات الباردة مثل العصائر. وحقيقة في أشياء وأحجام متنوعة تناسب كل مستويات الدخل. أيضا تمتلك جودة عالية من خلال الشهادات الحاصلة عليها. وحقيقة بهالكيفية هذه، بهالطريقة هذه بالتصنيع، بهالابتكار، بأن كونها تكون استهلاكية فهي نادرة الوجود. أيضا تمتلك DXN خطة تسويقية مجزية. يعني كل اللي بالشركة حقيقة راضين
عن مستوى الدخل اللي يجيهم من هذه الشركة ومستمتعين به، وأيضا يحسون بالعدالة في السيستم. وإن شاء الله يعني اللي تابع الخطة التسويقية في بعض المحاضرات اللي قدمناها أو ما سنقدمها إن شاء الله بالمستقبل راح يلاحظ هذا، أن الخطة لا تعتمد على الأقدمية ولا على أنه هو الأسبق، وإنما تعتمد على يعني حجم المبيعات اللي تحققها من خلال عملك ونشاطك وجهدك. هو هذا اللي يقيمك في الشركة ويعطيك الحجم العالي من العمولات. فلا يعني انك جئت متأخر انك تبقى متأخر في الدخل ابدا، وانما هو الموضوع خاضع لمستوى وحجم المبيعات اللي تتحقق من خلالك. ايضا العضوية فيها مدى الحياة، بمجرد ما انك تشتري ولو منتج واحد انت عضو تستمتع بالمزايا العامة للعضوية وهي الخصم الخاص بالأعضاء. وأيضا يمكنك توريث العضوية، يعني عضويتك اللي قد يكون دخلها كبير جدا مثل ما نسمع ونرى أن يعني وحقيقة تحقق لنا بعض هذا الشيء، يعني تحقق المحدث كوكوان دوسري أيضا دخل رائع جدا من هذه الشركة. هذا دخل ممكن أورثه من بعدي لأبنائي. فيعني حقيقة عمل في شركة قوية جدا. وطبعا هناك أمثلة كثيرة من الأعضاء اللي معانا اللي قدر الله لهم أن يعني، وإحنا هذه الحياة بالتأكيد هي دار ممر وليست مستقر، أن يرحلوا عن هذه الحياة والآن أبنائهم حقيقة يستلموا يعني مبالغ ما يستلمها كبار المسؤولين في دولهم. مفهوم التنين الواحد أي الشركة المتكاملة يلقبوها هنا بالون دراجون. حقيقة إنجاز كل الخطوات العملية الخاصة من الزراعة إلى التصنيع والتعليب إلى التوزيع والتسويق كلها تتم تحت سقف واحد. ونحن زرنا الشركة وشفنا هذا الأمور كلها تتم أمام عيوننا. وحقيقة الشركة تفتح أبوابها في ماليزيا لزيارتها لكل الأعضاء وتقيم برامج سنوية وفصلية للأعضاء هناك بكل شفافية. آخر ما توصلت إليه التكنولوجيا الحديثة تستخدمها في صناعة منتجاتها. أيضا مفهوم السعر المناسب، الشركة تمتلك أعلى درجات الجودة وبأسعار مناسبة من أجل إيش؟ ضمان تكرار الشراء واستمراره. وهذه يعني قيمة حقيقية يلمسها كل من تعامل مع هذه الشركة. وبالحقيقة أجرينا بعض الدراسات والتحقيقات الصحفية فوجدنا بعض منتجات هذه الشركة حقيقة سعرها يقل إلى النصف مما مقارنة بمثيلاتها. ضمان الجودة أيضا مثل ما تكلمنا عن بعض الشهادات اللي تمتلكها الشركة، أيضا بها بإمكانك من خلال نظام الشركة أن تصنع شبكة تسويق عالمية، يعني تقوم بالاتصال بأعضائك في الولايات المتحدة الأمريكية، في أمريكا في كندا، في بريطانيا، في ألمانيا، في استراليا، في كل مكان، حتى في الدول التي ليس فيها فروع للشركة. ونجحنا فعلا في صنع فرق كبيرة جدا في الجزائر، في لبنان، في المغرب العربي، في موريتانيا. بدأنا الآن ننمو بشكل كبير في هذه الدول، وهي إلى الآن ليس فيها فروع رسمية. الآن تتواجد الشركة حوالي كمنتجات في أكثر من 180 دولة، ولها وجود رسمي ومرخص من قبل الجهات المختصة في أكثر من 57 دولة. أيضا حقيقة الشركة ذات حجم مالي ضخم وقاعدة ضخمة من الأعضاء. الآن بلغ عدد الأعضاء بحسب إحصائيات الموقع الرسمي لأكثر من 6.5 مليون عضو مسجل في أنحاء العالم.
شركة قوية ومستقرة، يعني الآن صار لها 25 سنة، ربع قرن، وهي في نمو وازدياد. وحقيقة يعني لابد يعني أن يكون من المسلمات أن وجود مثل هذه الحقائق ومثل هذه الدلائل على قوة هذه الشركة، أنه لا يمكن أن يكون هناك 6 مليون من أعراق مختلفة ودول مختلفة، وهذا الاتساع الجغرافي الكبير في كل قارات العالم، أن يكونوا كل هؤلاء الناس يعني متفقين على أشياء غير صحيحة، أو أشياء مبالغ فيها. لا يمكن أن يكون هذا حقيقة في الواقع. أيضا الشركة تمتلك سمعة عالمية ونمو سريع بحسب منظمة بيع المباشر، وهي أحد المنظمات التابعة للأمم المتحدة، فإن ترتيب DXN أصبح 24 من بين أفضل الشركات العالمية. هناك العشرات الآلاف من الشركات، وال100 شركة توب بين عشرات الآلاف من هذه الشركات. أغلبها يعني لا تقل عمر هذه الشركات ال100 توب عن 50 سنة. DXN استطاعت في أول دخول لها أن توصل إلى رقم 52، وثم قفزت إلى 28، ثم إلى 24 من بين أفضل الشركات العالمية. وفي لقاء قبل أشهر مع الدكتور لي أكد أنه خلال ال5 سنوات القادمة خطة الشركة أنها تكون من ضمن الشركات الأولى على مستوى العالم في منظمة البيع المباشر. الشركة حقيقة تمتلك الجهة الشرعية، تمتلك فتاوى عديدة من جهات مختلفة، وأيضا تمتلك ليس أقول وضع قانوني بحسب، وإنما تمتلك وضع قانوني